فن ديال احيدوس ولا شي فن شعبي ولا شي حاجه، ثقافة مغربية معروفة 100%. واجباري يعطيها لك وما يقدرش يقول لك لا راه لا. هذه كانت في مريت وكانت في الصيف وكانت في ال deuxième étage وعرفتي مع ديك 12 ولا الجوج. النقطة الاولى كطيح في ذاك الكاس ديال الوسخ اللي كيوسخ كبير الحليب ديالو بديت تفطر به. كيفاش كيدير لها فكرة خدام فيه تعرف عليه. مرة مرة بدلوهم 5 دراهم قرعه البلاستيك مرة مره. تيحس بواحد الخيانة اللي وقعت له هذه، وفاش كيجي باش يقول له كما العادة لا. السلام عليكم الاخوان، حلقة جديدة اليوم مع الاخوان ديالنا سي زهير سيرينزو. مرحبا بكم. الحلقة سي عماد. الشباب ديالنا. الحمد لله. بخير. الحمد لله. اليوم الاخوان جيناكم في واحد الحلقة جديدة عاوتاني، حلقة جديدة ديال قهوه. ديال المقهى. المقهى. ما كاين لا مقهى لا والو، ديال الكافي ديال القهوة. المقهى المغربي. ماشي القهوة اللي تنشربوا. ماشي القهوة تشرب، إيه. ياك عماد؟ لا. ماشي القهوة اللي تنشربوا. لا، ماشي القهوه، البن. المكان. المكان. الغار الغار. الروضه. راه المغرب بعدا ولات القهوة هو واحد القضية بعدا راه ولات واحد بحال الثقافة مغربية. ماشي غير ثقافه. راه ولات ثقافة مغربية صاحبي سائدة صاحبي، ان نمشي للقهوة وتجلس في القهوة ما كاينش اللي تيديرهاش. واحد الحاجة خصك ديرها. ضرورية. ماشي خصك ديرها. بحال دابا مثلا بحال شوف اصاحبي، الا ما درتيهاش اصاحبي راه عندك مشكل في الحياة. عندك تمشي ما تمشيش للقهوة ويلك. واخا الا جينا دابا نسولوا واحد السؤال، السؤال الاول دابا شنو هو ال concept ديال القهوة في المغرب؟ يعني المعنى ديال القهوة في المغرب واش غير مكان للراحه، مكان للاستجمام؟ انا بعدا بغيت نجاوب اخويا حتى يساليو الدراري وغادي نجاوب. انا سير اخويا. بالنسبة لي بعدا القهوة هي المتنفس الوحيد ديال الانسان المغربي. اي حاجة كيبغي يقضيها، بغي الخدمه، بغي يتكيف، اللي كيبغي يلعب، اللي كيبغي يديفولا، كتبان له حاجة وحده هي القهوه. انت اخي زهير؟ كما قال عماد، القهوة ضروري سواء في المدينة سواء في بلاصة صغيرة ولا بلاصة كبيره، ضروري القهوه. قهوة واحد متنفس، كتلاقى مع الدراري، كتكونيكطا، كدوز تقريبا النهار كامل. ومهم الاوقات اخرين مرة كره مرة بحال هكا. وكاين جوج الانواع ولا القهاوي في المغرب فيهم جوج ديال الانواع. القهوة اللي تكون في المدينة ديال ال high class وكذا. ديال 20 درهم. كرافطه. consommation فيها الطاس. وكاين ديال consommation في الطاس. Consommation. والسكر في sachet. تيفرعوني هذوك. وعندك تمشي تلقى شي بنت تما جالسة وحاطه تمايا glamour زرق وبيوند حمراء دورميه، عندك تجلس في ديك القهوة عندك. لا شي قرني ديك تمشي القهوه، قهوة بلا انواع، راه قهوة ديال المدينة وقهوة شعبية ديال الاحياء الشعبيه. تيقارني هذاك اللي تيمشي قهوة شعبية ياك. شي بغي يدير راسو تيدير له garçon. ديك عافاك قهوة normale في la tasse. ايه صافي، وتلقى شي serveur صاحبي طايب صاحبي. واحد القضية عاوتاني اللي الانسان ما يقدرش يديرها في ديك القهوة اللي في المدينه. عمرك غادي تمشي لديك القهوة اللي high وغادي تقول لل serveur عطيني séparé. مول القهوة اكثر حاجة ما كيحملهاش هو فاش كتقول له séparé لحقاش فيها جوج قهاوي. فيها جوج consommations. فيها جوج. جوج consommations. واجباري يعطيها لك وما يقدرش يقول لك لا راه لا، اجباري خصك تعطيه. كتعطيه الحليب هو الاول. بالنسبة اللي ما عارفش séparé شنو هي، كتعطي كاس الحليب كيدوز به ديك الحلوة ولا ديك الشيء اللي غيجيب الماكله، من بعد كتعطيه قهوة يتكيف عليها. شوف، séparé كيدير غير المبلي، ما كيديرش واحد غيفطر، كيدير اللي غيفطر مورا غيكمل، يعني ما كيفطرش في الدار. كيفيق كيقصد القهوه، كيضرب الحليب ديالو مع petit pain ولا شي حريشه ولا ملويه. الفطور ديالو بعدا. تيجي على les cartons. كيتسناه ال serveur كيشوفو غير كيسالي الحليب كيجي كيحطو القهوة باش يبدا يكمل. واخا. خدمات. دابا غادي نمشيو عاوتاني واحد. النقطة ديال مادام هضرنا على القهوه، خصنا نديرو الاختلاف ديال القهوة برا ديال المغرب، مثلا في اوروبا ولا في امريكا، في كندا، والقهوة في المغرب. يح لا غير هادي la comparaison كي دايرة ولا؟ comparaison عادي، هي l'exception. باش نقولوا اوروبا راه كاين شي دول بحال الطاليان، الصبليون وشي بلايص حتى اخرين. هما عندهم جي نفس ولكن لا هي الشعبية ولكن ديال راه ماشي بالجهاله. المهم انت هما شعبية وكذا، حنا شوف. حنا زايدين شويه. يا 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 يا. حنا زايدين شويه. ويلي ويلي حنا ويلي. زايدين واحد شويه. هما شوف، كما قلتي دابا، هاد خلي عليك à part هادو اللي قلتي دابا نتايا، بحال par exemple الدول شوية اللي طالعين فوق le nord، ولا بحال كندا ولا امريكان ولا، قهوة راه تلقاها بنادم تي عنده غرض. هو متحرك. تيمشي تيتقهوى، اغلبية تلقاه بوحدو، تيمشي تيتصف، تيقول له عطيني قهوة فلانيه فلانيه، عطيني لعيبة petit pain ولا حليوه ولا المهم je sais pas. تيمشي تيريح بوحدو، تيشد التليفون تيهضر ولا تيشد PC، تيقضي غرض، كيسالي هذيك القهوة تيتحرك بحالو. ولا تلقاه هو وشي واحد، كتلقاهم جوج، قليل فين تلقى ثلاثة ولا اربعه، الا كانت غير شي عائلة جايب ولده ولا شي حاجه. اما اغلبية تتلقاه واحد. وحتى ديك القضية ديال كاين واحد الفرق اللي لاحظته انا ديال كيسان الدجاج. هاوي مثلا في امريكا وفي كندا وشي بلاصة ما كاينش كاس دجاج، تجي ويدير كاس دجاج يعمرو، كيدير فيه قهوة ولا يدير يعطيك اتاي ولا لا، كاس ديال بلاستيك ولا كارطون ولا بلاستيك ولا كارطون، تجي ت consommer القهوة ديالك عندك معاك، ولا تتجلس تما تتسالي الخدمه، كيما قلتي PC ولا عنده شي business ولا شي حاجة مع شي تهز القهوة ديالك تتحرك. 4 ساعات ديالو، ولا تيدير الخدمة ديالو، تيسالي، تيهز القهوة معاه، تيمشي بها. وهما ال concept من الاول هو عاطيك باش تمشي بحالك. فهمتي؟ ماشي عاطيك باش تجلس. هذا راه جلس، هذا تما جلس. انا شي درات زيد شي كاس اخر. اه صافي، يمكن جا. واحد الرسالة بعدا لصحاب القهوة ديال الشعب: الله يهديكم، بقاو تغسلوا دوك الكيسان الزرقاء، راه بزاف دوك القراعي ديال الماء، مرة مرة بدلوهم، 5 دراهم قرعه البلاستيك، مرة مرة. تيحطك ديك راه ولد الشعب كيتنازل صاحبي، راه ما تيقدرش يطلب، راه ما تيقدرش. راه كتلقى داك ولد الشعب راه ما عندوش باش يتقهوى، يقدر يكون ولكن عاوتاني يقول له غسل لي الكاس راه. ولكن عاوتاني شوف، راه ولد الشعب راه جالس لك تما صاحبي 24 sur 24، عاوتاني 6 سنين، 7 سنين تما معاك صافي. ولد هذاك الشيء باش قلت لكم قبيلة غادي نجاوب على ذاك السؤال، شنو هي القهوه؟ حضانة صاحبي. حضانه. حضانة صاحبي، الرجل الكبير ولا الشاب بلا يمشي تيحط وليداتو. الانسان البالغ، حضانة الانسان البالغ. حضانة الانسان البالغ. كاين واحد الفرق اخر باش نرجعوا لهذا الموضوع، باش نهضروا واحد الفرق اخر اللي لقيتو، هو ان مثلا فاش تدخل شي قهوة مثلا برا، مثلا هنايا تدخل تمشي لواحد القهوه، تلقى فيها واحد الموسيقى ناقصه شويه، وتتجلس تتقهوى داك، تشرب ديك القهوة ديالك، تمشي بحال موسيقى هاديه. شد ال PC ديالك كدا. المقهى الشعبي راه ما يمكنش احبيب الضجيج اللي كاين، راه كلشي قهوة عامره، كلشي تيهضر خطره وحده. وكلشي مرتاح. وعرفتي شنو هو المشكل؟ هو انك انت في وسط داك الضجيج ولكن ما تتسمعوش، تتبقى جالس في القهوة انت ما تبقاش تسمع داك الصداع وين ما يهضر. شفتي هذا كتعجبني انا، وفاش كتكون كتهضر انت وشي واحد ياك، تيكون شي واحد جالس ليه، بحال دابا نقولوا par exemple تنهضروا على كره، تقول له دابا ديك مدريد، واش داك فالفيردي اليوم تضرب واحد التيريا، تيجاوبك مالي اش من فالفيردي ولا ما فالفيردي، يدخل معاك هو في موضوع وراه جالس في الطبلة ليه ما كتعرفوا ما تيعرف. يعني العائلة كاينه تما الناس. عائلة صاحبي. الناس اللي كيتقهواو في ديك القهوة ما كيبدلهاش، كيمشي لديك القهوة اللي كيتلاقى معاها بدوك الوجوه. لا، عرفتي فوقاش كيبدلها؟ عرفتي فوقاش كيبدلها؟ بنادم كاين واحد النوع، عرفتي ملي عايش عليك، عرفتي تشدو برا تعطيه جوج طرشات ويتحرك في حاله. شكون تيكعي؟ حاجة وحده، وانه فاش كيمشي لديك القهوة تيمشي لها يوميا، عنده بلاصتو، عنده consommation ديالو معروف، تيدخل تيقول له كما العاده. لا، عرفت فوقاش كيكها؟ هي فاش كيدخل تيحس بواحد الخيانة اللي وقعت له هذه، هو فاش كيجي وتيقول له كما العاده. لا، خليني من هذيك، خليني من هذيك، مازال هذيك راه تيقول ما عرفنيش، تيقول له واخا واخا، تيجيب له شي حاجة ماشي هذيك، تيكا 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 تيبدل القهوه. اي. القهوة ديال التوجيهات ديال غادي نبداو. واحد الفرقة مزيد عاوتاني، البلايص الصغار كتلقاهم بحال الا قلتي كيديروا الكريدي وكيتعاملوا. المدن الكبار ما كاينش هادشي، غتقهوى واحد شوية تنوض. لا، ما كاينش. المناطق فهمتي. الشعبيه. القهوة الشعبية فيها التليفون. القضية هو normal داك. وعرفتي شحال كدوز؟ Les pays هذاك انت جبتي هذا الموضوع، بلاتي والله واحد القضيه، واش في راسك هاد القضية ديال ديك جيب لي واحد طاليان، جيب لي واحد سميتي ديك، تيقول واحد السمية اخرى. Léger léger. Léger. اقسم بالله العظيم الى حياتي كاملة دوزتها في القهوة صاحبي، وهاد التسميات هادو ما سمعتهمش اصاحبي حتى مؤخرا اصاحبي. دابا. قال واحد léger. Sprite. إيه، léger اصاحبي. Léger خفيفة زعما. وداك خفيفه. اخويا شوف، دير لي واحد نص نص. كاين اخويا اللي تنعرف، شوف اللي تنعرف en général المغرب كامل عارفهم. دير لي اخويا واحد نص نص. نص الصغيره. Crème tirée. الصغيرة. Crème tirée نص نص، صغيرة ولا نص كبيره؟ كبيره. نص نص صغيرة ولا كبيره، المهم نص نص. هذيك الكبيرة ما يساعدش الساندويتش. Normal واتاي وحليب بالشوكولاط، حليب باللويزه ولا حليب بالشوكولاط، صافي. ولا تيقول لهم مرة ما تيقول لك كابوتشينو. ولكن حليب بالشوكولاته ما كاينش في ديال الحومه صاحبي. غير تيقول كابوتشينو. كوبير. ما نعرف اخويا، ما نعرف. اللي كاين هاد léger طاليان. Express express normal. Normal، تنقولوا normal ولا واحد كحلة. هاد القضية ديال انواع القهوه، هو normalement الناس ديال الطاليان وفرنسا هما ال machines ديال القهوة تيكونوا programmés باش دير لك normal ولا. المغاربة لا، المغاربة ال groupe ديال القهوة ديال البريصه، النقطة الاولى كطيح في ذاك الكاس ديال الوسخ اللي كيوسخ الكبير، الحليب الا بغيتي تفطر به. هاد القهوة ديال الوسخ الحليب. هذاك. هذيك ديال séparé هذيك. نقطة وحده كيخليها برا. ديال séparé هذيك، ياك؟ Normal normal. لا، فاش كتقول له عطيني séparé تيحط لك الحليب، تيقول لك واش وسخ لك. تيوسخ الكاس وانت فرحان. درتي قهوة في قهوه. قهوة في قهوه، كتقول الله. يا صاحبي. يعني اش كان شي C'est pas رخيص. حليب. ولكن راه ما خاسر عليك والو، الحليب سخون كيخوي لك وتيعطيك، تيوسخ لك بداك الشايط ديال القهوه. وطاليان عاوتاني، طاليان كيحط لك النيت جميع الخطرات في الكاس، يعني قاصحه. دابا غادي نمشيو، شوف دابا بدينا عطينا شوية ديال اللمحات على التمجينات ديال القهوة دابا. التمجينات انا تيشوف تيعجبوني. واحد النقطة مجيد، انا خدمت واحد المدة طويلة في القهوه. اكثر واحد كيسالي معايا هو اللي كيجي كيتقهوى عندي الصباح، كيشد عندي قهوة كحلة اصلا ما فيها والو. في الوقيته الغدا كيجي كيحطها عندي فوق الماكينه، العشية كيجي كيكمل بها الليل، كيدوز بها. شنو تيقول لك؟ النهار هذه كامل. تيقول لك هذه. كيهزها في وسط الماكينة وكيكمل بها النهار. لا، التمجنينات. التمجنينات هادو، دابا ندخلوا في التمجنينات. شوف، دخل لي في التمجنين صح، التمجين ديال القهوة صح. كاينه اول حاجة مع الدخلة ديال القهوة la terrasse. La terrasse القهوه. صعيب. كتلقى الاخوان. عرفتي شي حطيه صاحبي راه ما يمكنش صح. شوف. هادي جاية هادي هذيك. عرفتي وتسولو يعطيك كلشي، تسولو يعطيك ال dossier كامل. كاينين. خصوصا في المناطق الصغيره. شوف، لا، في المناطق الصغيرة عندك القهاوي ديال الحومه. ما كتلقاش وحده عندها كلشي، كتلقى وحده عندها سميتو الاسئلة الاداريه. اي سؤال اداري كاين واحد القهوة معروفه. سؤال ديال سميتو ديال العراسات ولا ديال النكافات الشخابيق ولا شي حاجة السماسريه وكذا، داك الشيء عندهم قهوة وحده بوحدو. قهوة ديال الطاكسيات، ديال ال transport، ديال كذا، عندهم قهوة ديال القمر عاوتاني بوحدو. عاوتاني. طبعا مقدين. وياك تمشي تما وتقول لهم خوتي بغيت نكاليزي واحد الورقه، تيعرفوك شنو هما كاع. وكاين عاوتاني كاين تمجينه اخرى، دوك صحاب الويفي اللي تيمشي للقهوة غير على حساب الويفي. هذا Fixe. تلقاه جالس. Les écouteurs ديالو. هادو. بوحدو. مرة مرة. مشى نسى كاع واش القهوة. مشى عاوتاني. تيقلب على l'affaire. مشى ما عرفتش تيقلب كاع. وكاين هذوك عاوتاني تيجي PC ديالو يوميا، تيجي للقهوة يوميا، جايب PC وجالس في الطبلة بوحدو، وجاي normal ولا قهوة ولا ما عرفتش يدير. واحد الشيء ديال ذاك ال PC. واش هو businessman؟ واش خدام شي شركة بالخفاء؟ واش تيقلب على شي ما عرفتش شي يدير كاع يوميا. ودابا المشكلة الناس عارفه. عارفو. والناس عارفه راه ما خدام مالو. ما خدام ما والو، يوميا ولكن- تيقلب. الله اعلم. هذوك عاوتاني كاين ضروري رسمي رسمي هذا. ولكن كتلقى عنده فلوس القهوة كيدبر عليهم. كيفاش كيدير لها؟ فين خدام؟ فين تعرف عليه؟ هو هذيك النهار كامل. وحتى اللي مهين، الله يعفو عليهم، مهين حتى هما صاحبي، تلقاه ماشي شي خسارة كحلة. يوميا صاحبي تيكمي، يوميا يوميا تشوفو في القهوة تيكمي، هما ما خدام ما خدام، منين تيجيبهم الله عليك. حضانة صاحبي، حضانة ديك راه تيمشي تيدخل تما، اي حاجة كتبارطاجها صاحبي. قهوة الحومه هذيك، الفقير، شتي الفقير راه ما يمكنش الا تحيدوا القهوة صاحبي، راه والله تيتسطى بالله. كاين دوك صحاب كوكو. تي داك هذاك صاحبي. هذاك عيديز. لا شوف، عرفتي كيدير؟ عرفتي كيدير في الاول؟ ما تيجلسش، تيوقف واحد شويه، تيدير ديك صافي، تيقول لك لا، قبل ما يسخن خصو يجر الكرسي بعدا. يضمن. خصو يجر الكرسي. تيديك ديك اش ما كاينش شي كرسي تما، تيقول لك اخي نجي انا نجيب واحد الكرسي ونرجع. هادشي غير تيتحرك، تيدير خونا عاوتاني ديك هذا صاحبي، صاحبي هذا، وتيجيب الكرسي عاوتاني وضاحك عاوتاني، عاد كيقول لك اش كيقول لك؟ واش باقي شي اساي؟ ولكن كاين واحد القهوة كيحط براد صغير وكاس واحد، وفاش كيجي داك خونا تيقول السربي جيب شي كاس معاك، كيدير فيه ديك، تيشوف فيه واحد الشوفه، وداك خونا مول ال consommateur مول البراد تيعجبو الحال، بس كيبغي كاس واحد، تيقول له يلاه دابا جيب الكاس. كاين عاوتاني صحاب بلاصتي وبلاصتك. هو كاين شي قهاوي شعبيه، راه كاين واحد البلاصة مخصصة لواحد، كاين اساتذة ديال التعليم مثلا بلاصتهم راه لهيه. ما كاينش تمشي يجلس تما. كاين عاوتاني الدراري مثلا ديال اللي تيديروا شي بليه. واحد génération. بلاصتهم، صحاب كره عاوتاني بلاصتهم. وإلا جيتي جلستي في البلاصة ديال الاخرين مشكله تيجيو تيجلسوا شي بلاصة ديال ديك الشوفات، زعما بحال هذيك ديك البلاصة كتبان. الشوفه ديالو. طبعا لهم. الشوفه ديالو، واش انت مريض ولا؟ وإلا عاوتاني طولوا فيها، تقرر انك تلغي ديك القهوة وتمشي للقهوة تلغيها على ودنا. ولا الغدا تيجيو عند السربي تيقولوا واش هذاك ما بقاش تيحشم هذاك السيد؟ تيقولوا شكون؟ جاني تبقى جالس تما وبقى منشور، وبقى منشور، تيبقى يسمو ديك الاسم ديال منشور وسماه وعطاها تما الدخان وكذا. هاد القهوة دابا اش غديروا نتوما؟ شي حل ولا؟ هذاك حل، كاين حل اخر، شنو هو؟ تيجيو مثلا مور العصر، تيجيو يجلسوا ديك القهوه، حنا تنجيو من الظهر جالسين في بلاصة الشباب ديالنا، يجيو يبقاو حنا بلاصة. ديك السياسة ديال سبقني نسبقك، بلاصتي وبلاصتك. القضية ديال صاحبي في القهوة تتخليك واحد التآزر، واحد الناس عارفين بعضياتهم في القهوه، شي عارف شي، حتى تيولي صاحبي القهوة مثلا فاش تمشي انت، عرفتي مثلا الا مولفين حنا تنمشيو مثلا باربعة وجالسين في القهوة وتيجي عندنا شي خامس ولا الناس وكذا، الا ما جاش مثلا محمد واحد يومين ولا غياب غياب. هو القهوة تيسول عليه ولا كاين تما، عرفتي هو. فين؟ ذاك ال client تيضطر انه يجي كل نهار، حيت الا غيب غادي يقول ذاك مول القهوة بدل القهوه، مشى شي قهوة، خصو يجي ضروري. سيقي الهضرة. ولا مشى شاف شي قهوة اخرى. ما تيهضرش معايا، تلقى معاه الزنقة تيقول له السلام عليكم. صافي تفلو في البراد المرة الجاية. كاين واحد النوع، هذه شوية تنهضروا على الطواليط باش ندخلوا لواحد المدينة اخرى عاوتاني. كتلقى بنادم صاحبي تمايا او مرتاح لواحد الدرجة انه دار راه كرشو والناس عامرين في القهوه، وتيمشي تيحط داكشي اللي عندك مبروكه، تيمشي تيحطها في الطواليط. احسن تفرقه. وتيرجع وانت عارف بان ديك الطواليط ما فيه لا صابون لا تيد لا حتى لعبه، وتيرجع وتيقول لك فين ديك صاحبي بقى عندك ويديك، وانت عرفتي شنو داير اصاحبي. كيبارطاجي معاك. تيدوز دابا، شوف، تيدوز واحد عشرين ثلاثة السوايع اربعة وتضرك رجع عاوتاني وتيمشي عاوتاني. هادشي راه ما يديروش في دارهم. لا ما يديرش في دارهم هذيك بعيدة. دارهم تيمشي تيحاول يديرها. مرتاح. قارني كاع، عرفتي شنو هو اللي تيخليك تيكون شي متواع؟ ارسنال لعبه السيتي. قهوة pleine. قهوة pleine، قهوة كرسي على كرسي، كرسي على كرسي قدام القهوه، تيدخل الطواليت تيتفرج. احسن تفرج. يلا يا خويا. عرفتي فاش كتسالي الاولى؟ شي شي حاجه، لا، شي والو، شي بايكو. لا، لا، ما شي كاينش والو، ريحه طبيعية تدخل. شوف شوف. عادي اخوان. عرفتي فاش كتسالي métal ولا تيدخل الاول تيدخل تيخرج تيلقى جوج ثلاثة ولا اربعة تيقول لهم شوف صافي سد اخونا صاحبي. واخا. ما يمكنش. هذه من ديك القوس ديال النظافة صراحة. انا خوتي باش نهضروا على هذا. خصنا ندخلوا لهذا الموضوع هذا، ما يمكنش. القهوة يا صاحبي. بزاف. شو ما صاحبي يكون لا صابون لا تلعبه لا، وما يكونش شي حاجة باش تمسحي ديك تنشفو ولا، ولكن الصابون صاحبي ضروري. حتى داكشي باش تنشف صاحبي يديك ضروري صاحبي. حتى صاحبي كلينكس صاحبي، كلينكس داك اللي تيدو، عرفتي كتقيتو بالماء، يلاه انت اصلا كتبغي تجبدو، عرفتي داك ديال الميكا ديال البلاستيك. صاحبي الورقة صاحبي. خليني من الورقة، خليني من الورقة، مازال هذاك راه ماشي مشكل، تيحط داك كلينكس تيدوب، وغير انت راه في يدك فازكين تيقطروا ياك، غير كتبغي تقيسو كيعطيك. تيدوب خلاص التيدا تيحطوك تيد. صاحبي تيديروا بزاف في القهوة، انا لاحظتها. عرفتي داك الصابون ديال الحجرة، داك ديال الكف، هذاك اللي تيغسلوا به الحوايج. كبير، طرف كبير، تلقى جايبين هذاك وقاطعين طرف طرفات صغار. طرف وحاطين. داروا لك هذاك راه لاباس عليك، ولكن 200 ونص كاين الحوايج. 200 ونص. الرغوه هذاك صاحبي داير بحال الشحمه، كاين الرغوه تيسخن فيك، ولكن ما تيحيد لا ريحه ما تيغسل يديك. انت كتدخل كنت عرفتي، والاخر داك اوني داك اوني في الطاسه صاحبي، عرفتي. انا يا صاحبي عامر بالماء صاحبي الطاسه خلي عليك، لا عاوتاني اللي تيبدا في ديك اللعيبة اللي تبرك عليها وتتخرج لك. ديك الماء. ولكن طبعا عليك ما تقولش هادشي يا صاحبي، ما خصو غير شوية بحال الجالو. عامر بالماء. واحد القضية اخرى عاوتاني، قهوة صاحبي بقيمة 700 مليون ياك. ويا. وصاحبي فيها صاحبي 2 كيلومتر صاحبي carré، 2 كيلومتر هكا، 2 كيلومتر هكا صاحبي، فيها طواليط صاحبي قدامي صاحبي. تحت الدروج، تحت الدروج. خليها صاحبي، عرفتي ما خصك. علاش اصاحبي؟ ما علاش؟ خصكش توقف كامل، خصك غير تجلس عاقل. position وحده. داخل باش تجلس. عندك position هذاك وحده. اللي داخل يدير شي حاجة واقفة ما خدامالوش، خصو يدخل ويجلس. الناس ما عندهمش. position وحده، عرفتي شنو؟ عادي. عرفتي فين كاين الروبيني؟ عرفتي ما بين الموليون فخدا، اش من حداك؟ اقسم بالله الا مشيت وحده ما بين الموليون فخدا، اقسم بالله ما بين هكا تبقى داير هكا. علاش اصاحبي؟ علاش هاد العادة؟ عرفتي واحد النهار والله شوف، عرفتي هذيك story time هذه ما كاملة، غير شوية. مشيت واحد، هذه كانت في مريت وكانت في الصيف وكانت في ال deuxième étage، وعرفتي مع ديك 12 ولا الجوج، وعرفتي واحد الحرارة ما يمكنش اصاحبي، اقسم بالله كما قلتي دابا انت un mètre carré، كما كتجلس كما كتسد الباب، وعرفتي وما فيها لا شرجم لا تعبه، وعرفتي الروبيني، اقسم بالله الا كتمشي لك ما بين المولي والفخده، واش عرفتي على الحرارة تما كي دايرة وما يمكن. علاش اصاحبي؟ عجيبة الحياة، علاش؟ الله اعلم. واخا يا اخوان، دابا غادي نساليو التوجيهات ديال القهوة، حيت راه كثار، حنايا ما بغيناش باش بزاف. بزاف. غادي نهضروا دابا، غادي نسولوا دابا واحد السؤال اللي هو مهم: علاش الناس في المغرب تيجلس في القهوة مثلا 20 ساعه؟ هو جالس عنده 24 ساعه، عنده في النهار 20 ساعة طبه في القهوه، زعما راه تيطب اكبر وقت ديالو هي في النهار تيطب في القهوه، علاش؟ اول سبب اخي مجيد البطاله، البطالة كتخلي بنادم هادو كاين اسباب. خصو متنفس، اش غيدير؟ يمشي هذا كاينش هذا سبب، اسمع. الصباح وفي العشية. هذا سبب متفق معاك، نقدروا ندخلوا حتى هو كاين. هذا مهم. مهم، ولكن راه حتى اللي خدامين راه تيطبقوا في النهار. ايوا خويا stress الخدمه، بنادم راه ما تيبينش. العائلة ديال الدار. اللي خدام غير اسمع، اللي خدام كتلقاه خدام نهار كامل، كيجي بالليل كيجلس ديك السويعه كيمشي. سويعه. بالليل. حتى تيمشيو. هو خدام. حتى عقلت انا صاحبي، المعلمين الاساسيين ديالنا صافي تيمشيو direct من القراية direct للقهوه، ما تيساليو حتى ل 11 ولا 10. غير كنساليو القراية. تيتجمعوا وليت. بالمحافظ ديال تنطلعوا للجامعة. تلقاو ما يمكنش، اشوف بنادم شوف. اشنو واخا من غير بيطاله مثلا؟ حوايج اخرين، العائلة صاحبي، كاين مشاكل عائلية صاحبي، شوف. الانسان ما كيقدرش يواجه واحد المشاكل في الدار، ما عندوش ديك الشخصية اللي غادي يفرضها في المنزل ديالو، كيلقاها في القهوة، كيمشي للقهوة كيولي كيوردري، كيولي كيهضر، كيعبر. تيضحك تيولي. اما في الدار غادي يهضر مع شي حاجة. حقيقيه. شي كاين واحد الحاجة اخرى في الدار مهمه، لان كاين بنادم تيمشي يكون في الدار. ما كاين لا ويفي لا تلفازه، يجلس على مو با هو ما خدام ما خدام، غير جالس تما با ينقر مو تنقر، اختو داخله غادا جاية باغي نسيقو باغي حيد حيد انت طابي من الدار، سير القهوة الطرماسه تيمشي ما عنده حتى شي متنفس اخصو يمشي. هذاك راه ماشي مشكل، هذاك ماشي مشكل، ولكن كما قال دابا ديال عماد، كتلقى الوالدين اصاحبي، كتلقى الاب صاحبي تيدخل للدار، راه مزيان بان الاب يكون مزير وكذا، ولكن انت في وسط القهوة صاحبي فمك صاحبي تيمحيو حتى الودنين، تدخل للدار صاحبي عشا وانت راه شفناك اصاحبي، عرفتي الرامي والخبيط والدومينو والروينه، عرفتي شي حاجة ما يمكنش اصاحبي. ولكن شوف راه القهوة كما قال لك هذا، البطالة والمشاكل العائلية وال stress، والله هي ديك القهوة شوف كتخلق السعادة، كتخلق السعادة. اقسم بالرب كون تحيد القهوة، شي القهوة شكون يحيدوها؟ يا اقسم بالرب النص يتسطى، النص يتسطى. واش عقلتي في كوفيد اصاحبي، في كوفيد اصاحبي فاش شدوا عليهم اصاحبي كورونا. كوفيد. صاحبي ما يمكنش، ما يمكنش. وسد عليه الدار، سد عليه، سد الشارع ما يخرج ليه، عاود ما تسدهاش. ما يمكنش. وكاين كاع اللي كيسدوا، تيمشي يدخلوا للقهوة تيسدوا عليهم بحال راه ما كاينش خونا. عادات. هما راه لداخل. عادات ديك الساعة بزاف القهاوي كانوا صاحبي بنادم ما تيبكي على القهوة بالله. كيدخلوا لداخل ويسدوا. كتهضر مع بنادم اصاحبي دابا كتقول له شنو هو الغرض اللي درتي في حياتك، تيقول لك خويا الغرض اللي درت في حياتي هي القهوة، لدرجة انك ما كتقدر دير وخاصك تبوانتي يا صاحبي، وتبوانتي ضروري يا صاحبي، ما يمكنش. شنو اصاحبي شي ديك القهوة، ديك الصوت وديك باش يحطك السربيه داك اللعيبة وانت جالس في الكرسي، ما يمكنش غتستغنى عليها، و surtout كاع اللي تيتكيف ما يمكنش. المهم يا اخوان دابا راه كاين بزاف ديال الحوايج اللي تيخليو بنادم يدخل القهوة. المهم من هادشي كامل هو تنقولوا باللي شوف، تنقولوا باللي القهوة راه باش تمشي تقهوى وتمشي بحالك، ما تبقاش اصاحبي باش النهار كامل تما. لا surtout شوف القهوة باش تقهوى والسلام. surtout الشباب، شوف هادشي مازال بنادم الا كان كبير صراحة، باش تجيو الصراحة الله، بنادم الا كان كبير ولد وليداتو كبرهم وهادي وبغى مسكين يمشي يرتاح تمايا، تلقاه شي صحابو شي خدام شي تهلا شي، فهمتيني، ماشي مشكل الناس كبار. ولكن بنادم صاحبي مازال انت مازال صغير اصاحبي، بنادم مازال كتلقاه مازال صغير وكتمشي كتبدا ديك الخدمة ديال القهوة، سير صاحبي ما غدير والو في حياتك اصاحبي. المهم انا اخوان شوفوا، قهوة عافاكم، شوف سير القهوة، ما تبقاش جالس في القهوة تتحسب مع مول القهوة شحال تيدخل وكذا. ايوا المشاريع، واشي مشاريع تينوضوا في ديك شحال من قهوة 36 شحال كذا يكون دخل دابا غير الصباح كذا شحال تيدخل الشهر. ولكن لا شكون بالتالي كتنوض كتقول القهوة قيد. قيدت ان شاء الله. ولكن مع ذلك تبقى القهوة راه ثقافة مغربية 100%، شي حاجة اللي ما يمكنش راه كاملين، ما يمكنش اصاحبي ما تمشيش للقهوة تجلس فيها. ضروري. هو هذوك اللي تيجلس من الصباح حتى غير الشباب. Les jeunes. الا كان كبير وبغى يجلس غير يجلس. حتى العشية. حيت ما غدير والو، حيت ما غدير والو. عرفتي انا واحد عشيري سنيت بجنينه اللي كنا في الارض، فيما نمشيو للقهوة كنبدا شوف الصباح غدا مع الصباح نمشيو نجريو، شوف خاصنا ندخلوا الله. لا كنخرجوا من القهوة كتنسى داكشي. غدا عاوتاني تيبدا عاوتاني الصموطه. المهم واحد القضية اخرى الاخوان، السرباي راه فاش تيهضر معاك تيقول لك اخويا راه هادشي ماشي هو هذاك وتيهضر على حقه، راه ماشي غلط، راه السرباي مسكين فين ما هضر على شي حاجة يقول لك اخويا راه هادشي ماشي هو هذاك غلط، الله يمنعو شي عندي اصاحبي. صافي قلاب القهوة. الله يمنعو نرجع نمشيو شي قهوة اخرى. مسكين راه داك واحد القضية ماشي هو، انتوما جالسين اصاحبي على براد وجالسين في 12 واحد وجاب مسكين 3 دراهم. جاب 3 دراهم. دابا 5 دراهم. 6 دراهم تيدير. شحال 6 دراهم. في القرية 8، 6 دراهم. ونقولوا حنا 10 دراهم. في المدينة 7 ديال عباد الله. هو ديال الشارع. المهم هذا هو الموضوع ديالنا الاخوان، الموضوع ما بغيناش نطولوا فيه بزاف، راه فيه كثير. بزاف والله الا بزاف. كلشي حاولنا نخصو داكشي غير واحد شوية، نتمناو ان ينال الاعجاب ديالكم الاخوان ديالنا. الموضوع الجاي راه جاي عاوتاني، الموضوع الاخر راه جاي. الاخوان بغيتو نقولوا ولا نهضروا عليه، كتبوا لنا في ال commentaire شي موضوع حساس وحنا معاكم. سمحنا على اي حاجة الى شي كلمة ماشي هي. ولا السرباي ولا القهوة ولا ولد الشعب ولا هادشي ما عندناش. هادشي راه لا، شوف. اننا تنهضروا شوف. كاملين دوزنا وكاملين عشنا. تنهضروا من ال corazón لل corazón اخويا، عادي. اذا الاخوان تهلاو. السلام عليكم.